التظاهرة هذيا أنا اخترتها إنها باش تكون في باريس، باش تلم التوانسة الكل اللي عندهم منتوجات تونسية يحبوا يعرفوا بهم، على خاطرني أنا سبق وعملت des événements هوني في باريس وتم فما إقبال يعني كبير على les exposants، donc قلت pourquoi pas نعمل صالون نسميه عشق. والله يتضمن برشا ناس باش يتشاركوا فيه، كيما السلمية، دبكة لبنانية، دقة مراكشية، saxophoniste، و surtout مدام شادية بالحاج يحيى اللي باش تشارك معنا بال défilé نتاعها. عندها beaucoup de créations معناها، وهي معروفة وغنية عن التعريف، donc باش تعمل défilé de mode وتوري les créations نتاعها جديدة نتاع 2025. باش نعملوا معناها حاجة باهية للتوانسة والجزيرية والمغاربة واللبنانيين، و ils sont invités معناها avec grand plaisir باش يتفرجوا في بنات تونس شنو اللي عملوا. ال défilé نتاعي يمثل نعمل les robes de mariée، les robes de soirée، sport chic، اما ديما فيه touche تونسية، خاطر très moderne ونعمل فيه touche تونسية.